والفان لقسم قسم بالشعر واهل الشعر والفان لو عمر جاز الالف واكثر بعد. والفان يا المهد غيرك كذب ما اتخذ، والفان يا من شغلت القلب غيرك ابد ما رد. يجرح غيابك يظل شبد المحب ما رد يا المهدي عن نصرتك لو انذبح، ما رد يشهد علي ترى وعمر البقى والفان. عندي ويا حسين قصة ارتباط يعني بالمعنى الصريح مفضلة. عندي ويا حسين قصة ارتباط يعني بالمعنى الصريح مفضلة. هو على الفطرة اللي يحب قالوا زمانه وهاي من الله تصير المنزلة. انا هيك ارتاح من اشتم هواه، تقول صار سنين روح تحن له، تقول صار سنين عايش كان بعيد مفارق الاوطان ما شايف هلا، وفجأة لنا يعود من ذيك البلاد، وفجأة لنا يعود من ذيك البلاد ويوقف على الباب والمدمع حلا، تقول كلمة جون وانطوه الخروج. هذا واقع حال وانت تخيله، يوقف بلحظة ذهول بلا شعور، تقول ملك الموت جاي يسجله، يوقف بحسرة نفس صافن عليه، تقول بالدلال يحصد من جله. ذني كلهن بيا من نسمع حسين، اي وحق عباس راعي المرجله، ذني كلهن يرحن من اشتم هواك، بس اشم يا حسين ريحة كربله.